بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. صدق الله مولانا العلي العظيم. هذه الآية هي الآية رقم 124 من سورة البقرة، وهي تعتبر من الآيات القرآنية التي تشير وتثبت إمامة علي بن أبي طالب سلام الله تعالى عليه بالدليل القرآني. البعض يتساءل يقول ماذا نستفيد من الدليل القرآني على إمامة علي بن أبي طالب؟ لأننا نؤمن ونعتقد بإمامة علي بن أبي طالب اعتقاد فطري، يعني الله من علينا فقنا بأن نولد في عوائل موالد أمير المؤمنين، ثم أصبحنا نرى كلنا شيعا وأتباع لعلي بن أبي طالب عليه السلام. وهذا ما صار فيه الشاعر الذي يقول لا عذب الله أمي إنها شربت حب الوصي فغذتني في اللبن ولي والد يهوى أبا حسن فصرت مني غدا أهوى أبا حسن. نحن ما نستفيد من هذه الآية إذا كان الدليل قرآني، فبالتالي نحن نؤمن بعلي. هناك فائدتان من الدليل القرآني. الفائدة الأولى هي فائدة ذاتية، يعني أنا أستفيد منها ذاتيا من الدليل القرآني. شنو الفائدة؟ لكي يكون اعتقادي بعلي بن أبي طالب عليه السلام واعتقادي بأصول الدين هو الاعتقاد العلمي بدليل قرآني. لأن المعصوم ماذا يقول نحن أصحاب الدليل نميل مع الدليل حيثما مات. يعني نحن نتبع علي بن أبي طالب عليه السلام. لماذا؟ لأن القرآن أمرنا بالاتباع. الفائدة الثانية فائدة دفاعية أو فائدة غيرية. يعني شنو؟ يعني أستطيع أن أدافع عن المذهب وأن أدافع عن الناس المسلمين أتباع أمير المؤمنين بإيراد هذه الأدلة القرآنية ودفع الشبهات التي يطرحها الجهة المخالفة. لأن الآن تجد فرد حملة إعلامية ضد مذهب أمير المؤمنين. البعض يقول علي ليس بإمام، والبعض يقول ماكو دليل على إمامة علي بن أبي طالب عليه السلام. وهذه الحملة الإعلامية ترى هذه حملة تمتد إلى أكثر من 1000 عام. يعني الذي أسس الأساس لهذه الحملة الإعلامية ضد مذهب علي بن أبي طالب هم بني أمية. وترى هذه حملة ضخمة. يعني أنت تصور هذه الحملة الإعلامية التي قادها بني أمية رحمة الله تعالى عليه استطاعت أن تحول علي بن أبي طالب من إمام المسلمين وأمير المؤمنين إلى إنسان كافر، إنسان لا يصلي. يعني أنت تصور يصل خبر استشهاد ومقتل علي بن أبي طالب إلى الشام في محرابه. ماذا يقول أهل الشام عندما وصل مقتل علي في محرابه؟ قالوا عجيب، أو كان علي يصلي؟ يعني شنو من حملة إعلامية؟ هذه الحملة التي استطاعت تحويل وتغيير صورة علي بن أبي طالب، هذه الصورة البيضاء الناصعة حولته وجعله إنسان تارك للصلاة. فنحن الآن نواجه هكذا حملة. كان نموذج ينقل عن رجل من علماء الأزهر في السبعينات أخو فريد الكتيب الذي موجود. هذا الرجل عالم أزهري لكن عنده فرد وفد على البلدان الإسلامية، على سوريا، الشام، ما شابه ذلك. عندما مر إلى الشام إلى سوريا هو كان يعلم بأن معاوية دفن في الشام. هذا الرجل يعتقد بأن معاوية هو الخليفة الشرعي. فسأل قال أين قبر معاوية الخليفة رسول الله وكاتب الوحي وخالد المؤمنين؟ إلى أن أوصلوه إلى قبر معاوية عليه. يعني عندما وصل فإذا به يتفاجأ بأن قبر معاوية هو كوم من التراب. يقول هو المتكلم يقول فعندها سالت دموعي على خدي. فقلت لهؤلاء كيف يكون قبر خليفة رسول الله بهذا المستوى؟ قال معاوية عنده فتوحات كاتب الوحي خالد المؤمنين بل الدنيا ضمن لماذا بهذا المستوى ما عنده فرد قبر؟ فالمهم ما استطاع الدخول على رجاله. بعد أن أتمت أعماله في سوريا توجه إكمال هذا الوقت جاء إلى العراق. عندما جاء إلى العراق
سكن مع أحد أصحابه في البصرة، رجل بصري من أتباع أمير المؤمنين، لكنه نظر أكبر الحاكم مو طبيعية في البصرة، يعني الناس قال من هو؟ هذا الأزهر يسأل عن البصري، شنو المسألة المقصودة؟ مو طبيعي في البصرة. فقال له اليوم مولد أمير المؤمنين عليه السلام. وشنو المشكلة؟ قال الآن نحن نذهب إلى زيارة قبر علي عليه السلام. قال عجيب، أيوجد لعلي قبر؟ قال نعم. قال إذن خذني إلى قبر علي. يقول على كل حال أخذه، يقول هو المتكلم، يقول أدخلني صديقي البصري في سوق مسقف تباع فيه من كل الحاجيات. يقول عندما انتهى هذا السوق فإذا بي أتفاجأ بسور عظيم وعليه خطط تناقض الصوافي علوها بذهب. يقول هذا الأزهري الآن التفت إلى هذا صديقي العراقي البصري فسألته لمن هذا القبر؟ فإذا به قبر واحد. قال أين هذا قبر علي بن أبي طالب. قال عجيب، هذا قبر علي الذي شتموه 80 عام على المنبر؟ قال نعم. يقول فإنها أحسست بشعور صحوة الضمير أو ثورة الضمير داخل النفس، لأنه ماذا اعتقد بأن معاوية على باطل وأن علي بن أبي طالب على حق. شو الدليل؟ هذه عقلية. أولا تجد بأن علي بن أبي طالب وكل الحكام الذين جاءوا كانوا يحاولون القضاء على قبر علي عليه السلام ويحاولون القضاء على مذهب أمير المؤمنين. أما كل الحكام الذين جاءوا إلى يومنا هذا يحاولون رفع شأن بني أمية، لكنهم لم يزالوا إلا انتصارا تحت ألقاب ومزبلة التاريخ. يقول هذا رجل يكمل رواية إلى أن أختصر هذا الوقت ما يصح أردقت في الشاهد. يقول دخلت إلى ضريح أمير المؤمنين، عندما وصلت إلى الحضرة ما عادت قدماي تحملني من الدهشة. لماذا؟ يقول نظرت هناك شاب يبكي من خشية. في الجانب الآخر امرأة تقسم على الله بعلي. يقول فبدأت كل شيء يختلف. ويقول فعندها بدأت أعاتب معاوية بهذه الأبيات. أنشأ أبيات في ضريح أمير المؤمنين. يقول أين القصور أبا يزيد ولهوها والصافنات وزهوها والسؤدد أين انتهى؟ نحرت حجته على أعتاب دنيا سحرها لا ينفذ هذا ضريحك لو عاينت ببؤسه لسالم الرعد المصير الأسود كتل من الترب المهين بخربة سكر التراب فيها وراح يعرض أبا يزيد وتلك حكمة خالق ماذا أقول وما بسمعك موصد قم ورمق النجف الأغر بنظرة يرتد طرفك وهو باك أربد. اللهم صل على محمد وآل محمد. فنحن الآن نواجه هكذا حمد وهكذا أمس لابد أن نتسلح بالدليل القرآني لكي ندافع عن المذهب. فهذه الآية التي فتحنا بها المجلسية تعتبر من القرآن الرحمن وصول النور ما يسمى. الآية بدأت وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمها. الله ابتلى لغة يعني الامتحان، يعني الله سبحانه وتعالى امتحن إبراهيم بمجموعة من الامتحانات. يقول ابن عباس رضوان الله تعالى عليه يقول استخرجت ابتلاءات إبراهيم عليه السلام من 30 موضعا من القرآن، يعني من 30 آية. ومن أبرز هذه الابتلاءات أو الامتحانات الله أمره أن يترك وأن ينزل ذريته بواد غير ذي زرع. كلام مو شيء بسيط، يعني تأتي الأمر الإلهي امرأة معها طفل رضيع تتركهم في الصحراء. إبراهيم اجتاز هذا الاختبار النجاح. جاء الاختبار الثاني والأمر الإلهي أن يذبح ولده إسماعيل. إبراهيم جاء وأراد أن ينفذ وإصراره على تنفيذ أوامر الله. اجتاز هذا الامتحان بنجاح. أمره الله بالامتحان أصعب، قال اذهب إلى نمرود وادعوه إلى طاعة الله وحقه الأصنام. وجرى ما جرى في تلك القصة المفصلة. أشعلوا له النار ورموه بالمنجيل من يحمل النار وجرى ما جرى من إبراهيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. فعندما اجتاز
وهذه الكلمة شنو كان قال إلهي؟ قال إني جاعلك للناس إماما. قال إني جاعلك للناس إماما. أولا إبراهيم عليه السلام كان نبي، كان يمتلك النبوة، والله سبحانه وتعالى أدخل إبراهيم ضمن ماذا؟ دورة تطويرية إذا صح التعبير، أو أدخله امتحان. فعندما اجتاز هذا الامتحان لابد أن يكافئ له ويعاقب. يكافئ لماذا؟ لأنه أتم هذه الامتحانات بنجاح. فكانت مكافأة إبراهيم شنو؟ قال إني جاعلك للناس إماما. ماذا يتبين لنا؟ يتبين لنا بأن مقام الإمامة هو أعلى من مقام النبوة. لماذا؟ لأن إبراهيم كان نبي، والله عندما كافأ إبراهيم ماذا؟ جعله إمام. فإن الإمامة إذا كانت أقل من رتبة النبوة يقول الله عاقب إبراهيم. فأخو عندنا ثلاثة مراتب سعوديين مولاي تفضل يا حبيبي. الرتبة الأولى هي رتبة النبوة. شنو دور النبي؟ النبي هو الذي يستقبل تعاليم السماء ويستقبل الوحي، لكنه غير مأمور بتبليغ هذه التعاليم. الرتبة الثانية هي الرسالة، يعني الإنسان يكون رسول يستقبل تعاليم السماء ويستقبل الوحي ويقوم بتبليغ هذه التعاليم. الرتبة الأوسع هي الإمامة، يستقبل الوحي ويستقبل تعاليم السماء ويبلغ هذه التعاليم ويقوم للناس على تطبيق هذه التعاليم، مثل النبي صلى الله عليه وآله محمد كان نبي وكان رسول وكان إمام، لأنه كان يقود المجتمع على تطبيق تعاليم السماء. هسه اكو سؤال بسرعة يقول هل نبوة النبي صلى الله عليه وآله أعلى من إمامة علي أم إمامة علي أعلى من النبوة؟ أمير المؤمنين يجيب عن هذا السؤال. جاء إليه في يوم من الأيام رجل يهودي أو نصراني قال له يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين من أفضل أنت أم نوح؟ شو كان الجواب؟ قال أنا أفضل. ما الدليل يا أبا الحسن؟ عفوا من أفضل أنت أم آدم؟ قال أنا أفضل. ما الدليل؟ قال القرآن يقول وعصى آدم ربه، يعني سلمص من باب ترك الأولى وإلا هذا مقصود. قال أما أنا فلم أعص الله طرفة عين. قال يا أبا الحسن من أفضل أنت أم نوح؟ قال أنا أفضل. ما الدليل؟ قال نوح كان له ولد اسمه كنعان الذي يقول لأبيه سآوي إلى جبل يعصمني من الغرق. قال لا عاصم اليوم من أمر الله. أما أنا فولدي الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. الحديث أولى كما نختصر إليه إلى أن وصل. قال يا أبا الحسن من أفضل أنت أم عيسى؟ فأجاب أمير المؤمنين قال له أنا أفضل. ما الدليل يا أبا الحسن؟ قال مريم عندما كانت حامل بعيسى عليه السلام على ولدها وعلى نبينا وضربها الطلق توجهت إلى بيت المقدس، فجاء النداء يقول يا مريم هذا بيت عباده وليس بيت ولاده، توجهي تحت الشجر. أما أنا أمي فاطمة. ترى هذا اسم فاطمة سر من أسرار أمير المؤمنين. زوجته أم الحسن والحسين اسمها فاطمة، أم البنين اسمها فاطمة، أم علي بن أبي طالب أيضا هذا اسمها فاطمة. أما أنا أمي فاطمة عندما ضربها الطلق توجهت إلى بيت الله. ماذا كان الأمر؟ انشق الجدار. ترى هذا قرأت ملاحظة لطيفة يقول بعض العلماء يقول الله لماذا شق لها الجدار؟ وبإمكان أن ينفتح الباب وتدخل. انشق الجدار لكي تبقى مؤجلة لأنها بقيت 3 أيام، وعندما خرجت أيضا خرجت من الجدار. لماذا؟ لكي لا يأتي بعد فترة أحد الأشخاص أعضاء أمير المؤمنين يقول لها هذه مو فضيلة، هذه أمرأة فاطمة بنت أسد أمرأة عضوية ودفعت الباب وفتح الباب ودخلت وغلقت الباب للداخل. لا، الله أراد أن يجعل هذا الأمر إعجازي، انشق لها الجدار ودخلت ولا يزال هذا الأمر إلى يومنا هذا رغم محاولات إخفاء هذا الأمر لكنهم لا يستطيعون. يكمل هذا بالقصة إلى أن يصل. قال له يا أبا الحسن من أفضل أنت أم محمد؟ صلوا على محمد وعلى محمد. شوف دقة جواب يبين لنا مكانة النبي. قال
قال له ويحك أنا عبد من عبيد محمد. يريد أن يبين لنا عظمة رسول الله، لأن النبي كان نبي وكان رسول وكان إمام يقود الأمة على تطبيق هذه التعاليم. نعود إلى هذا. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. من الذي قال؟ الله. إبراهيم عندما نظر إلى عظمة الإمامة وعظمة هذا المنصب الرباني كانت عنده فرد أمنية. شنو الأمنية؟ قال إلهي ومن ذريتي، يعني أبنائي أحفادي أكون منهم أئمة. شو جواب القرآن؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. يعني نعم أكو أئمة، لكن هؤلاء الأئمة لا يكونون من الظالمين. هل سنأتي إلى ذرية إبراهيم؟ من هم ذرية إبراهيم؟ لكي نحصر الإمامة في شخص من ذرية إبراهيم. نجد بأن كل المسلمين يقولون بأن ذرية إبراهيم هم بني هاشم حصرا. شنو الدليل؟ النبي ماذا يقول صلى الله عليه وآله؟ يقول أنا ابن ذبيحين. الذبيح الأول من؟ إسماعيل عليه السلام. الذبيح الثاني من؟ عبد الله. وأنا في تلك القصة عندما نحن 100 ناقة، هذا النذر اللي كان موجود قصة مفصلة. طيب نأتي إلى كل بني هاشم لا قطعا. القرآن ماذا يقول؟ قال لا ينال عهدي. أولا الملاحظة الأولى، عهدي يبين لنا بأن الإمامة وخلافة رسول الله هي عهد من الله، مو كما يزعم البعض بأنها بالشورى والتنصيب. لا، لأن بقية المذاهب يقولون بأن الإمامة وخلافة رسول الله ماذا؟ البعض يقول انتخابات شورى، والبعض يقول لا تنصيب. القرآن ونظرية القرآن تقول لا، الإمامة تنصيب إلهي. لا ينال عهدي، يعني عهد من الإلهي تعود إلى المتكلم بعد الظالمين. هذا الإمام وهذا القائد وهذا الخليفة يجب أن لا يكون من الظالمين. نسأل القرآن من هم الظالمين؟ القرآن باعتبار يفسر بعضه بعضا. ماذا يقول القرآن؟ يا بني لا تشرك بالله. أكمل الآية. إن الشرك لظلم عظيم. إذا شنو الظلم؟ هو الشرك. نعود إلى لا ينال عهدي أو ومن إلهي ذريتي. يعني إبراهيم يقول أبنائي عهدي أكمل أئمة. يقول لا ينال عهدي. من ذرية إبراهيم؟ بني هاشم. نأتي البني هاشم. هل كل بني هاشم يزنون لأصنام؟ قطعا لا. عندما نسأل المسلمين لماذا تقولون بأن علي كان مطهرا؟ يقولون لأن علي بن أبي طالب لم يسجد لصنم قط. تجد بأن بني هاشم إمام أبو لهب كان يكون إمام أبو لهب كان مشرك كان ظالم. من الذي لم يسجد لصنم بعد النبي؟ ومولانا أمير المؤمنين. فيكون محور الحديث وتأكيد على إمامة المولى علي بن أبي طالب عليه السلام. وترى هذا الأمر كان واضح في تلك الفترة، لأن عندما تنزل على يسأل النبي والنبي يبين لكم هؤلاء سبحان الله. أولا قتلوا رسول الله بسبب أمير المؤمنين لأنه نصب المسلمين. قتلوا أمير المؤمنين بسبب أمير المؤمنين لأنهم كانوا يخشون من عدالة علي. قتلوا الإمام الحسن لأنه ابن أمير المؤمنين عليه السلام. لم يكتفوا بذلك، تآمروا حتى قتلوا الحسين، ولم يكتفوا بقتل الحسين، أرادوا التأكيد بالإمام الحسين عليه السلام. سحقوا صدر الحسين بحوافر خيوله، سلبوا ثياب الحسين عليه السلام، فرقوا بين الإمام وبين رأسه، وتركوا الإمام على رمضاء كربلاء 3 أيام تصهره حرارة الشمس، إلى أن جاء مجموعة من بني أسد أرادوا أن يجهزوا الإمام الحسين عليه السلام وأنصار الإمام، لكنهم عندما وصلوا إلى أرض القدس إلى وادي كربلاء إلى أرض المعركة ما استطاعوا أن يميزوا بين الأجساد. لماذا؟ لأنهم أولا أجساد بلا نفوس، ثانيا أجساد بلا ثياب مسلوبة الثياب، فبقوا متحيرين لمن هذا الجسد؟ هذا الجسد لمن؟ إلى أن جاء إمامنا زين العابدين عليه السلام. عندما وصل إلى بني أسد وجدهم متحيرين، ما الأمر؟ قال لهم ما عليكم أن يقصروا القصر. قال عليه
النساء لأنها أجساد بلا رؤوس بلا ثياب. قال أما ميزنا عليكم احفروها هنا حفيرة. حفروا حفيرة. جاء الإمام ووضع جسد أبيه الحسين في تلك الحفيرة. تصور الإنسان ينزل جسد الحسين بلا رأس بلا ثياب قد هشم صدر الحسين بحوافر خيولهم. الإمام بأبي وأمي يبكي عندما يخرج يقول الراوي نظرنا إلى زين العابدين قد خرج يبكي في الصحراء عن شيء ينظر في الأرض. يقول عندما دققنا النظر فإذا بالإمام يلتقط أصبع أبيه الحسين عليه السلام، ذلك الأصبع الذي قطعه عاصر القريش. يقول عندما جاء به فإذا بصوت يخرج من نحر الإمام الحسين عليه السلام يقول له بني علي وسد رضيعي على صدري. يقول بعد ما نزل وسد بقبره أخذ يمتحن وجرح العبره. هو فوق يشم أو يحب نحره وصاح وقعت الراس جوه. يقول أبويا أنا اللي ما صار بي وما جرى الناس. والله جندا يا ستال الوكيل نزلتك براسي. يا تال الوكيل نزلتك براسي. يقول ابويا الطفل خلى على صدري. ابويا الطفل خلى على صدري وبرفج حط نحر على نحري. لماذا؟ لأن الرضيع كان مذبوح قطعوا رأس الرضيع. يقول له وبرفج حط نحر على نحري. أبويا لا يذلك جرح نصري. أتم دفن أبيه الحسين. التفتوا إليه بني أسد قالوا له يا ابن رسول الله هناك بطل على العلم قطيع الرأس قطيع اليمين والشمال لكنه مقطع في السيوف إربا. قال لهم بعد واحد جزانا وفات. قال اي والله نادوا هل ندموع على وجنات عم خلاف عينك يسرت مخدوع. ياك يا عم خلاف عينك يسرت مخدوعك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وإنا لله وإنا إليه راجعون. ارفعوا أيديكم بالدعاء. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بفاطمة وأبيها وبحرها وبنيها والسر والمستودع فيها يا الله. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور رحيم مستور وحوائج مؤمنين يا الله. اللهم إن كان صاحب حاجة في مجلسنا هذا اللهم اقضي حاجته يا الله. اللهم المرضى المأمورين علينا بالشفاء العاجل يا الله. اللهم وفقنا لحضور مجالس الحسين لأنها تحتاج إلى توفيق. اللهم ثبتنا على ولاية أمير المؤمنين يا الله. اللهم وفقنا للبكاء على الحسين وعلى مصيبة الحسين يا الله، لأن البكاء على الحسين يرقق القلب. اللهم وإلى شرف النبي والأئمة الأطهار والمؤمنين والمؤمنات بالخصوص موت السامعين والجالسين والمؤسسين رحم الله من يقرأ سورة الفاتحة المباركة مسبوقة بصلاة
على محمد